سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. الوصفة تاع اليوم راح تكون وصفه بزاف بنينه والناس الكل تعرفها. انا هذا وين كتبت باش نجربها. كنت في دارنا، قلت لماما خلي مع la soupe خلي نديرو حاجة سهلة وخفيفة. ليه درت الفريكاسي كما تعرفوها، اكله تونسية. والوصفه واش تتطلب؟ تطلب 3 كيسان فرينه ونص كاس تاع فرينه، voilà، ونزيدو 2 مغارف صغار تاع خميره تاع خبز، شوية ملح، شوية سكر، وكاس حليب دافي، وعظمه. ونحل هذيك العظمة مليح مع الحليب هذاك والفرينه، ونزيد 2 كيسان تاع زيت، ونخلط مليح العجينة تاعي. هنا كانت ناقصتني شوية فرينه، زدت شوية فرينه. هنا بعد ما لميتها غطيتها باه تتخمر، ورحت نوجد la farce اللي هي حطيت العظام تاعي يشرشمو. ما درتش بزاف، درت غير 4 حبات كيما راكم تشوفوا. هنا جبت ال thon، درت 2 boîtes برك. ورحنا نشوفوا la pâte تاعنا، لقيناها c'est bon راهي تخمرت. حليتها وجبت هذا ال cerceau هذا، حليت به، قصدي قطعت به. وهنا كما تشوفوا شغل جبت la pâte تاعي شوية على الجنب هكا. وهنا بعد ما سخنت الزيت مليح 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 كما راكم تشوفوا، حطيت هذوك الدوائر تاعي يتقلاو يتحمروا لي. voilà، وجبت assiette توالي باش ما نضلش، باش ما نردش في الدنيا كل زيت. حطيت l'assiette توالي وحطيت فيها des serviettes باش يمصولي هذاك الزيت. وهنا الحوايج la farce تاعي اللي هي راح تكون thon، زيتون كحل، طماطم، عظام، مايونيز، وكل واحد واش يحب يعمرها. اخرين يزيدوا فيها حتى البطاطا، mais انا ما درتش البطاطا. درت اول حاجة المايونيز، ودرت شوية thon، شوية عظام، وشوية طماطم. طماطم تعمدت اني نديرها نكثر شوية منها parce que شغل ما تخليكش تتسقمي كي تاكليها، كي تعرفي الزيت وال thon والمايونيز يسقموا العبد شوي. المهم هنا راني قاعدة نعمر فيهم كامل. شوفوا لي الحبة فارغة ما فيها لا عجينه لا والو، جات vraiment خفيفة bien. voilà، هنا كملت، حطيتهم وعجبتهم كامل la recette تاعي. enfin راني سرقتها ماهيش تاعي. مهم جربتها ودرت له حاجة يعني تحمر شوية الوجه كما يقولوا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. خلي لي تعليق مليح وتهلاو في رواحكم وسلام.